ها بتفرجوا عليه ده في الماتش. اه ايه الماتش ده بقى؟ كنت انا ومحمد فؤاد اهو، محمد فؤاد اللي مع الكوره ده ما رضيش يبصي لي، انا بجري اهو اهو انا بجري اهو اهو هوب اجري ادري اهو اهو اجري يا اجري يا والله انت بتلعب وتعلق في نفس الوقت.